خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتنا، شوفوا الناس اللي تحب تsaboter في الناس يا اخي. شوفوا الناس تيتوان 2022 شو واش داروا له خاوتي، شوف. الغيرة والحسد ماذا تفعل بصاحبها؟ جزائري يوثق فيديو لسيارة مواطن من نوع أودي 2022 تعرضت للخدش من كل الجهات من قبل شخص مجهول. والغريب في الأمر أن الشخص الذي قام بالتصوير أخطأ في اسم السيارة، فتلقى انتقادات كبيرة في التعليقات. شوف شوف، هل ترى هذه رجلة يا خويا؟ عندك مشكل معايا ولا معاك شي واحد ولا مع الخدام ولا toucher ال matériel؟ شوفوا يا خاوتي، شوف شوف شوف، ضربوا complet خاوتي. شوف، ضربوه complet خاوتي، هاولي صاير ضايع. هل ترى انت راجل يا؟ انا عندي والله ما راجل يا اخو. من الباب نقولها لك، من الباب الواسع malgré tout. شوفوا واش درت في ال matériel، شوف شوف، صاير ضايع. ها شوف شوف. السلام عليكم خوتي. صباح ربي درت فيديو على واحد ال Audi Q5 اودي، هيا درت له فيديو مضروب complet خوتي، مخبش complet، مخبش كاع. مسكين ولا عباك النفس راح درت يا خبش. هو نقول لك ربي على كل حال. انا راح نرد على شي عباد برك، عباد اعداء. معليش، plaisir تاعكم كي تريحوا تشدوا تيك توك تcommentيو غير négatif، ما كاش حاجه اللي تفرح ولا تطلعوا ال moral للسيد. قال يا ودي ربي يخلف عليك وحسبي الله ونعم الوكيل في السيد. commentيتو لي ليا انا غلطت، قلت تيغوان، صح غلط، ان شاء الله ربي يفتح عليا بتيغوان ولا اودي. اخاوتي، خافوا ربي، تحلبوا شويه، développez شويه، avancez في حياتكم. عباك يا ما t'avances، ما t'avancيش، ما تcommentيش commentaire عيان. والسلام عليكم.